انا نفسي اعرف يا جدعان المتاهه دي اخرها ايه. ايه ده؟ ايه الباب الاسود ده؟ معقول هو ده النهايه؟ اه ايه ده، انت بتعمل ايه يا ده؟ انت يا عم رو، ده انت بتعمل ايه يا عم؟ انا خضتني، حرام عليك. لا انا همشي، انا همشي همشي قبل ما يجري ورايا، عشان ده على طول بيجري ورايا. بس بقول لكم ايه، لا انا مش هسكت، انا هرجع له وهفضل اضرب عليه نار لحد ما اشوف الحوار ده ايه. خد عشوائي بقى كده. يلا يلا شباب، لينك تحميل اللعبه دي هتلاقوه في اول كومنت، روح حملوها بسرعه. هو ما ماتش ليه؟ ليه مش بيموت؟ ها بيجري، جه ورايا، جري ورايا. يا رب ابعد يا عم، السلاح فاضي يخرب بيت.